السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله طبعا العافية للجميع والشفاء لكل مريض بجاه محمد وآل محمد. طبعا هذا المقطع خاص وخاص جدا إلى إخوتنا وخواننا وعمامنا من بني مالك، الله يحفظهم ويرعاهم إن شاء الله. طبعا المعلوم أنه التاريخ حدي، والتاريخ يروي كل الأحداث، وأعلم علم اليقين أن أبا الحسن علي بن أبي طالب قال: كان مالك لي كما كنت لرسول الله صلى الله عليه وآله. لكن الأخوة من بني مالك كما أبلغوني أهلي من عتاب وغير عتاب من الأخوة من طلبة العلوم الدينية والخطباء، من أنهم ماخذين على خاطرهم وزعلانين من شهيد العتابي بسبب مقطع إبراهيم بن مالك الأشتر اللي يروي التاريخ وإن اختلف فيه. لكن أنا يشهد الله ويعلم وأنا على فراش المرض، أقسم بالله وتالله ورسول الله أنه لم أقصد الإساءة لأي إنسان في الأرض سوى سرد التاريخ، والتاريخ لربما يظلم أو ينصف أو غير ذلك. فإن رأوا الإخوة من بني مالك أني قد ظلمت أو جرت عليهم أو على إبراهيم رحمة الله تعالى عليه، فأنا أقدم من هذا الفراش، لربما يكون فراش الموت، اعتذاري الشديد لكل أخوتنا وعمامنا وخواننا وأهلنا من بني مالك، الله يحفظهم ويعلي شانهم. طبعا اتصلوا بي عمامي من عتاب أنه شيخنا حتى لو أنت على فراش المرض قدم اعتذار لأخوتنا لأن زعلهم مو هين علينا، فأنا أرجو أن يقبلوا اعتذار خادمهم شهيد